شيوخنا. الله حيو هلا يا مرحبا. تشرفنا بهالزيارة الطيبة هاي. سعيد بكم. يا هلا ميت مرحبا. شلونكم يا البرد؟ احنا زينين، صايت الله وصايتكم. احنا معك قلبا وقالبا. نرحب بك بهاي الزيارة التاريخية. احنا مع العراقيين ان شاء الله. احنا جنود، احنا منطقتنا اي خرق ما صار بيها، وهسه ما نقبل يصير بيها خرق. احنا جنود، احنا جنود للعراق وفداء للعراق، وان شاء الله ما يصير الا الخير. طيبين. الله يسلمك. الله يسلمك.